تلاميذنا الأعزاء bonjour. Donc شلنا لا كونتينيتي اون بوان، شلنا لا كونتينيتي اون انترفال. دونك غادي نشوفو ليماج دان انترفال، كومون calculer l'image d'un intervalle dans une fonction par une fonction. دونك الحوايج الاولين اللي خصكم تعرفوا هما المبادئ الاولين اللي هو ديريفي. دونك هنا الديريفي غادي ان شاء الله غادي نشوفوها من بعد، غادي ندخلوا لهاد الديريفي ونعرفوا كيفاش كيداروا لي ديريفي. دونك انا نعطيكم جوست شي حويجات اللي غتخدموا بهم. الوغ عندنا قلنا ا وعندك اكس اكس على بويسونس. قلنا الديريفي ديال ان كونستانت هي زيرو، ديريفي ديال اكس هي واحد، ديريفي ديال ان كونستانت اكس هي ا. دونك لا ديريفي ديال اكس على بويسونس ان، اش غادي نجيو غادي نهبطو هاد ان هنا، نديرو الديريفي ديال اكس نضربوها في اكس ان على بويسونس موان نقصو واحد من هذا. دونك قلنا غادي نهبطو هادي نضربوها في ديريفي ديال هذا ونضربوه هذا اكس ونقصو منه واحد الرتبه ان موان زان. دونك هي ان هذا قلنا هو واحد اكس على بويسونس ان موان زان. دونك هنايا هذه هي اكس على بويسونس ان، قلنا على بويسونس ان هي الديريفي ديالها هي. دونك هادو ست حوايج اللي غادي تعرفهم من بعد. غادي من ورا هاد الدروس هادي ان شاء الله غادي نديرو الديريفي، وغادي انا عزتكم على هادشي. انا غادي نقول لكم علاش درنا هادشي هذا، علاش وريتكم بالضبط هذا. الوغ قلنا سيدي لا ديريفي. دونك حنا باغيين دابا نكالكولي ليماج دان انترفال. دونك هاد لا ديريفي علاش خاصها ضروري تكون لا فونكسيون مونوطون كونتيني دابا، وتكون اف اي مونوطون. هادي يمكن لينا نكالكوليو بوغ كالكولي ليماج دان انترفال. اللي باش كالكولي انترفال خص تكون اف كونتيني وتكون مونوطون، سواء تكون مونوطون سواء تزايدي ولا تناقصي، يعني ديكرواسونت ولا كرواسونت. دونك انا غنشوفو كاع الانواع ديال لي زانترفال افيك كرواسونت و ديكرواسونت. غادي نقسمو هادي على جوج باش نتفاهمو مزيان. دونك ملي غتكون عندنا لا فونكسيون، دونك هادي هي اف، هي اف، وغادي نشوفوها ملي كتكون كرواسونت ملي كتكون ديكرواسونت. دونك غادي نختاروا المجال. دونك هو هذا. دونك غادي ناخذوا الانترفال الاول اللي هو شنو هو غادي ناخذوا قلنا ليماج، معرفتش كيبان الخضر مزيان ولا لا، ليماج ديال الانترفال اللي مسدود على اليمين ومسدود على اليسار. دونك مسدود على اليمين ومسدود على اليسار. دونك في لا فونكسيون اي كونتيني اي كرواسونت، دونك ما غاديش يتغير. دونك غادي نديرو الصوره ديال اف ا مكاينش مشكل، وغادي نديرو الصوره ديال بي مكاينش مشكل، dans un intervalle fermé، يعني من لا دروات من لا غوش. هادي الا كانت اف اف كرواسونت، اف ديكرواسونت. الا كانت ديكرواسونت دونك اش غادي ندير؟ نخلي لي بورن هما ولكن نقلبهم، اللي كاين على اليمين نديرو على اليسار، اللي كان على اليسار نديرو على اليمين. دونك نكالكيلي ليماج ديال بي اللي كانت هي على اليمين غنرجعوها على اليسار، ونكالكيلي ليماج ديال ا اللي كانت على اليمين اللي كانت على اليسار غنرجعوها على اليمين. دونك هنا ما عندناش مشكل. دونك الانترفال مسدود، دونك عندنا الحق نديرو ليماج ديال ا. وغادي ناخذوا اون سيتياسيون واحده اخرى اللي هي ليماج ديال ا محلول ومن جهه بي مسدود. دونك هنا في الحاله في لا كرواسونت في لا فونكسيون لوغسكو إلي كرواسونت ما غادي نشونجيو الترتيب.
دونك هنايا خارج الانترفال اش غادي ديرو؟ غادي نديرو ليميت لوسكو اكس طون فير ا، طون فير ا منين؟ على اليمين ديالو ديال اف دو اكس. وهنايا غادي نكالكيلو ليماج ديال بي لان الانترفال مسدود، ما عندناش مشكل. فهمنا؟ الا كانت لا فونكسيون ديكرواسونت دونك هنا غادي نشونجو لي بورن. دونك الا كان ديكرواسونت دونك غادي نسدو، لان هذا مسدود غادي نسدوه مكاينش مشكل. الاخر محلول غادي نديرو ليميت لوسكو اكس طون فير ديما ا بلس ديال اف دو اكس، ولكن محلول من جهة ا، باردون محلول من جهة هنا ماشي مسدود، باردون جو ميكسكوز. دونك محلول من جهة ا، دونك هنا غنديرو ليميت ومن هنا مسدود. دونك الا كانت كرواسونت ما غاديش تحاولوا ديروا الترتيب، الا كانت ديكرواسونت غنشونجيو الترتيب. مسدوده من ا نخليوها مسدوده من بي، مسدوده من ا من بي باردون نخليوها مسدوده من بي، ولكن نشونجيو الترتيب. اللي كان على اليمين نرجع على اليسار، ولكن نفس الترتيب، نفس سميتو لي زانترفال مسدود يبقى مسدود، محلول يبقى محلول. هذا واحد. عندنا ليماج ديال مسدود من جهة ا ومحلول من جهة بي. دونك فهاد الحالة اش غنديرو؟ إلا كانت تزايدية يعني كرواسونت، دونك هنا في ا غنخليو مسدود وغنديرو ليماج ديالو. ديما إلا كان مسدود ليماج، كان محلول كدير ليميت. دونك ليميت لوسكو اكس طون فير ا منين؟ على اليسار ديال اف دو اكس بي. دونك لوسكو بي طون فير لوسكو اكس طون فير بي موان زان على اليسار، دونك هنا غادي يبقى مفتوح. هادي في لا فونكسيون كونتيني كرواسونت. في لا كونتيني ديكرواسونت غادي نشونجيو الترتيب، غادي نخليو داكشي اللي عندك هنا مسدود، غادي نديرو ليماج ديال ا مسدود ها هو. هنا محلول غنديرو ليميت ديال اكس طون فير بي على ديما على اليسار ديال اف دو اكس. فاهمين؟ غناخدو لا ديغنييغ اللي هي مفتوح من جهة اليمين ومفتوح من جهة اليسار، يعني بجوج اوفر. دونك هنايا مفتوح، وغادي نديرو ليميت ديال اف دو اكس، ليميت ديال اف دو اكس لوغسكو اكس طون فير ا بوزيتيف، او ليميت ديال اف دو اكس لوغسكو اكس طون فير بي نيجاتيف، يعني على اليسار ديال بي تا هو مفتوح. هادي في لوكا ديال كرواسونت. في لي كروا ديال ديكرواسونت دونك ليماج ديالو غادي نشونجيو الترتيب، نخليوهم من نفس نشونجيو غير الترتيب. دونك ليميت لوسكو اكس طون فير بي على اليسار ديال اف دو اكس، ليميت ديال اكس طون فير ا على اليمين ديال ا ديال اف دو اكس، ونخليو هذا محلول. دونك كما قلنا، كما بغا نفهموها مزيان، دونك خاص نخليوه الا كان محلولين مسدودين بجوج، دونك نديرو ليماج ديال هادي وليماج ديال هذا محلولين. شوف تفكروش في والو، الا كان انترفال مسدود يعني من جميع الجهات كنديرو ليماج ديالهم، ليماج ديال الاكستريميتي ديال ا وديال بي. كان مفتوح من شي جهه كندير ليه ليميت، ولا كان مسدود من شي جهه كندير له ليماج. هذا هو اللي خص تعقلوا عليه. مسدود ندير ليماج، محلول ندير ليميت. الجهه اللي محلول منها ندير لها ليماج، الجهه اللي مسدود منها ندير لها لا باردون. ليماج كنديروها ملي كيكون مسدود الانترفال. الجهه اللي مسدوده كندير ليها ليماج ديالها، الجهه اللي محلوله كندير ليها ليميت. عقلوا على محلول ليميت، محلول ليميت ليماج. دونك الانترفال اوفير، دونك نخدم ليميت، داخلاش الانترفال دونك نخدم ليها ليميت. فاهمين؟ غادي ناخدو ان اكزامبل بور كونكريتيزي هاد لا سيتوياسيون. دونك غادي ناخدو ورقه باش ما تكونش منسخه. الوغ هنايا غادي ناخدو واحد لا فونكسيون. شنو غناخدو؟ غناخدو اف دو اكس
f de x égale moins x au carré plus 1. Alors هنا نقولوا f est continu ما كاينش مشكل f est continu sur R car c'est une fonction polynomiale. Ça fait fonction polynomiale continue sur R. Donc حنا بغينا نعرفوا ليماج ديال الانترفال. دونك ليماج ديال الانترفال اش خصنا نديرو؟ خاصنا نديرو لا ديريفي. دونك ديريفابيليتي ديال اف. دونك هنا باش نعرفوها واش ديريفابيليتي ديال اف واش نعرفوها واش تزايديه ولا تناقصيه كرواسونت ولا ديكرواسونت. دونك هنا غادي نديرو هذه سيت اون فونكسيون بولينوميال اف دو بريم دو اكس هي موان اكس او كاري بلس 1 لو تو بريم. دونك غير باش تعرفوا نعطيكم واحد ليدي باش تفهموها مزيان. دونك كاينين 3 كاف ماشي 3 كا مي 3 كي سينيفيكاسيون دو نوتاسيون كيفاش كيكتبوهم. في المات كنكتبو حنا اف بريم هكذا دو اكس في ديفيرونسيال ولا عندنا بليزيور مثلا عندك اف دو اكس ايكغيك زد انسي دو سويت بليزيور فاريابل. دونك كنديرو هاد الديفيرونسيال ديال اف دو اكس على اف دو اكس دونك اف دو اف على اف دو ايكغيك اف دو اف على اف دو زد. دونك كنديرو هاد لي نوطاسيون هادي كنديروها في المات هادي كنديروها في بزاف اللي كيكونوا عندهم اون فونكسيون عندها بليزيور فاريابل ما يكونش عندها اكس يكون عندها اكس ويكغيك وزد انسي دو سويت. و كاين نوطاسيون ديال اف كنديرو فوق منها نقطه هادي كديروها في فيزيك في لي زوسيلاسيون ديال لي ريدور و تو سا. دونك لو روسور هنا كديروا هادي هي اف فوق منها بوان. هادو هما لي نوطاسيون اللي كديرو مي حنا كنديرو بريم في المات كنديرو خدمو بريم. دونك قلنا هادي سيت اون فونكسيون دو دوغري دو بولينوم. اش قلنا عليها قبيله؟ قلنا بان كتحط دونك اش كدير حيد هاد الموان خليها هذا تهبطو وغتشد هذا دير له ديريفي لو تشدو هو نيت وتنقص منه واحد الدوغري ديالو. دونك هادي كاين كونستونت ديريفي ديالها هو زيرو قلنا دونك هي موان دو. دونك ديريفي ديال اكس هو واحد اكس فوا اكس على بويسونس دو موان ان هي ان. دونك ديريفي ديال اون كونستونت ديال ان هي زيرو. اي كونستونت ديريفي ديالها هو زيرو. دونك هنا غتولي عندي موان دو اكس اف بريم دو اكس هي موان دو اكس. فوالا. دونك هنايا غادي نشوفو اف واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. دونك غنمشيو للطابلو. دونك موان دو اكس ايكال زيرو دونك موان دو ديفيرون دو زيرو الوغ اكس ايكال زيرو. دونك غادي نشوفو لا كونتينيتي ديال لا مونوتوني ديالها. دونك هنا صانيل في زيرو راه عندك اسيدي صانيل في زيرو. دونك هنايا لان عندها مسبوقه باشاره موان دونك غادي نديرو ليها بلوس نديرو العكس ديال الاشاره ديالها وهنا غادي نديرو موان. دونك هادي اف بريم دو اكس. دونك اف دو اكس في هاد الحاله كي دايره هنايا هنا كرواسونت وهنايا ديكرواسونت. علاش درنا هاد القيامه كامله؟ علاش بغيناها؟ باش كيفاش غنكالكيليو لان هضرنا عليهم قلنا كيفاش هادوك لي فونكسيون يعني هادوك لي زانترفال غادي غنكالكيليوهم. واش غندير ليماج واش غندوز على اليمين وغندوز على اليسار. دونك هنا في هاد الحاله اش غادي ديرو؟ دونك الانترفال اللي عندي شنو هو؟ دونك انا غادي باش نسهل عليكم ونفهموها مزيان غادي ناخذ واحد الانترفال 1 سور 1 و 2 بلا ما نكثرو فيه باش ما نعقدوهاش. ناخذ الانترفال اي هو 1 1 2. دونك عندي الانترفال 1 2 inclus dans R. دونك ما عنديش مشكل. دونك اف ديريفابل في هذا اي اف اي كونتيني في هذا الدومين هذا. دونك هنايا غادي نكالكيليو ليماج. دونك ليماج ديال اي اللي هو هذا ليماج ديال اي اللي هو ليماج ديال 1 2. دونك هنا في نظركم واش غادي نقلب الترتيب واش نخلي الترتيب واش غندير ليميت واش غندير ليماج؟ دونك
سيت اون فونكسيون بولينوم. دوك هاد الانترفال ما عندو حتى مشكل معاه مع هاد لا فونكسيون، ما عندوش مشكل معاها، ظريف معاها هي ظريفه معاه، مكاين حتى مشكل. دونك هنا غنديرو ليماج. واش غادي نديرو نقلبو الترتيب ولا نخليو الترتيب؟ هنا على حساب هادي. دونك قلنا الانترفال فين كاين؟ الانترفال كاين هنا، ها هاد. دونك الانترفال اي اللي هو 1 2 inclus dans 0 plus l'infini. دونك هنا 0 plus l'infini، دونك اف اللي دايرها اللي دي كرواسونت. دونك هنا اللي دي كرواسونت غتبقى ديما كدي كرواسونت على لي زانترفال ديالهم كاملين. دونك اللي دي كرواسونت من 0 حتى بلس لانفيني، دونك غتكون دي كرواسونت في لي زانترفال ديالو كاملين. دونك هنا غادي نقلبو الترتيب لانه دي كرواسونت. دونك ليماج ديال اي هو ليماج ديال 1 2. دونك هنا غادي نديرو نخليو لان هذا مسدود، دونك غنديرو ليماج ما نديرش ليميت. دونك غنديرو ليماج ديال جوج، عاد نديرو ليماج ديال 1، قلبنا الترتيب. دونك هنا ساهل، غادي نمشيو نكالكيليو اف دو 2، غادي نرجعو لا فونكسيون. ها هي موان 2 على بويسونس 2 بلس 1 اللي هي 2 على بويسونس 2 هي 4 موان 4 بلس 1 اللي هي 3. فوالا. دونك ليماج ديال 1 هو موان 1 على بويسونس 2 بلس 1 هي شنو هي 0. دونك ليماج ديال اي هو ديال 2 قلنا هو باردون هنا موان 3. دونك هنا موان 3. ليماج ديال 2 هي موان 3 و ليماج ديال 1 هو 0. دونك هذا هو ليماج ديال الانترفال، وهذا هي التعريف ديال ليماج الانترفال شنو هو. مفاهمين؟ هادو هما لي زانترفال، هذا هو كيفاش كنلقاو الانترفال. دونك خصنا نشوفو لا فونكسيون اللي كونتيني ونشوفو الديريفابيليتي ديالها ونشوفو الفارياسيون ديال دي فاريبل، واش هي كرواسونت ولا دي كرواسونت. دونك الا كانوا كرواسونت ما كنقلبوش الترتيب، الا كانت دي كرواسونت كنقلبو الترتيب لوردر، يعني كان ا بي كنرجعوه بي ا. الا كان مسدود لي زانترفال مسدودين من جوج جويه كنديروا لهم غير ليماج ديالهم. فلا كانت الكرواسونت، الا كانت دي كرواسونت قلنا غنقلبو. الا كان واحد مفتوح واحد مسدود، من جهه المفتوح كنديروا ليميت، من جهه المسدود كنديروا ليماج. هذا هو ليماج دان انترفال باغ اون فونكسيون كونتيني. الوغ غادي نشوفو دونك الانترفال هو هذا. دونك غادي نكونو يعني غادي نشوفو لي فونكسيون. دونك غادي نديرو واحد لي بروبريتي ونساليو لو كور ديالنا. دونك هاد لي بروبريتي كونسيرنون لي لا كونتينيتي. دونك قلنا سيدي الا كانت اف كونتيني sur un intervalle i, alors quelle que soit la constante alpha i, alpha appartenant à R, alors alpha fois f i continue sur i. فاهمين؟ دونك قلنا اف كونتيني سيغ الوغ الفا فوا يعني واحد العدد يعني غيال ار يكون 4 5 موان راسين كاري كدا. فهاديك اف يعني نعطيو ان اكزومبل مثلا موان 2 في اكس او كاري بلس 2 بلس 1. هادي سيت اون فونكسيون، هذا فوا اون فونكسيون. ولا نقولو مثلا راسين كاري فوا اكس بلس 1، هادي سيت اون فونكسيون بولينوميال نضربو في واحد دونك في عدد. دونك هادي كونتيني، دونك هذا في هذا سيت اون كونتيني، مكاينش مشكل. قلنا اف الى كونتيني سير هذا. دونك لا فالور ابسولي ديال اف اي اوسي كونتيني. دونك قلنا لا فالور ابسولي ديال اف اي كونتيني سيغ اي aussi. Si f et j sont continus sur l'intervalle i,
alors la somme de f plus g continue sur i. F multiplication g est continue aussi sur l'intervalle i. Donc, on a décidé f si f i continue sur l'intervalle i, donc f rond g de x, donc il y a f rond de g de x et continue sur l'image avec l'intervalle. Donc là, il a quand continue, donc f il est continu ou g continu. Donc on a f rond g شنو هي؟ نعطيكم الاكزامبل ديال f rond g شنو هي ونعرفوا بالضبط شنو هو f rond g. Donc il est continu, donc la forme f rond, donc f il est continu sur l'intervalle i, donc g il est continu aussi sur l'intervalle i كما قلنا. Alors f rond g, f de g de x est continu sur l'image ديال i. نعطيكم un exemple. Par exemple, f de x هي الراسين كاري ديال x و g de x هي x au carré plus 1. alors إلا بغيت دونك هاني دوك غنديروها غير سامبل باش المهم سامبل باش تفهمو مزيان، باش تدخل الفهم مزيان. دونك x plus 1 وعندي g de x هي x au carré. اسمح لي غادي نمشي ندير هنايا. دونك قلنا f de x اللي هي x plus 1 وقلنا g de x هي x au carré. دونك إلا بغينا g rond f de x شنو هي g ل f de x. إلا تلفتو ولا شي حاجة g هي هادي الفاريابل ديالها هو x au carré. دونك غادي نشد هاد f شنو هي نحطها هنا، هاد f de x هي هادي نحطها هنا x ولا هادي هو الفاريابل. دونك هاد الفاريابل هنا لا فونكسيون ديالو هي هادي، دونك هو x plus 1 لو تو au carré. دونك هاد f rond g rond f de x اللي هو هذا. نعطيكم ان اكزامبل واحد اخر باش تفهموا مزيان. نعطيكم h de x égale x plus 1, donc 2x plus 1. Donc f de x هي شنو هو؟ هي x à la puissance 3 par exemple. فرض. دونك اش بغيت انا h rond f de x. اش كتعني هذه h rond f de x؟ هي h de x بحال قلتي f de x. دونك h de f de x نديرو h de f de x. دونك بالنسبه لي f de x شنو هي هذه x 3. خليها بحال هكا باش انا باش تفهمها لكم، هاد الكتابه ما صحيحاش ولكنها باش تفهموا. دونك h de x 3 هي الفاريابل الجديد. دونك هذه شنو غنبلاصيها فين ولا ديالها هو هذا هو جوج، الفاريابل ديالها هو هذا هو x 3 بلس 1. دونك هي جوج في x على بويسون 3 بلس 1. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد اف رون جي. دونك غير اللي خصكم تفهموا الا كانت اف كونتيني و جي كونتيني سور ان انترفال، دونك لا فونكسيون كومبوزي لاف رون جي مركب دالتين مركب لو كومبوزي ديال دو فونكسيون كيكون كونتيني سور ليماج ديال الانترفال. كنظن بنا تفاهمنا. هذا دزنا الاف جو جي كونتيني تو سا. فوالا غادي نشوفو هنا هادي اف رون جي. غادي نشوفو كاع لي فونكسيون، دونك لي كيلكو بروبريتي
Donc, quelle copropriété? Donc, غادي نقولوا سيدي toutes les fonctions polynômes sont continues sur R et en particulier sur tous les intervalles qui est inclus dans R. هاك قلنا قولك سينيس تا هما ظريفين، كوسينيس تا هو ظريف، سينيس ديال AX سو فورم ديال B والكوسينيس ديال AX بلس B هادو sont continus sur R. La tangente de X est continue sur l'intervalle R, donc R moins P sur 2 plus KP يعني نفس الدورة. نعطيكم انا نمثل اكزومبل لانه ساهل ماشي مشكل فيه. كنقولوا مثلا اف دو اكس ايكال اكس او كاري بلس 1 بلس سينوس ديال اكس. دونك هنا قلنا لك فونكسيون واش كونتيني ولا ماشي كونتيني. دونك هنايا نقولوا اكس او كاري بلس 1 est une fonction polynomiale et continue sur R. فاهمين؟ x, donc sinus de x est continue sur R aussi. Alors la somme de x au carré plus 1 plus sinus est continue aussi sur R. Donc كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا كونتينيتي لي كومبلكس هاد لا كومبلكسيتي ديال لا كونتينيتي اون بوين لا كونتينيتي في لي اكستريميتي يعني سيتادير سور لانترفال. دونك ليماج ديال لانترفال اي تو لي فونكسيون que ce soit polynomial, que ce soit rationnel, que ce soit irrationnel. Donc fonctions polynomiales sont continues sur R avec les sinus et cosinus sont aussi continus sur R et en particulier sur les intervalles inclus dans R. Et la fonction composée, c'est-à-dire la fonction composée de deux fonctions f rangée, qu'on continue f continue, g continue, donc f rangé continue sur l'image ديال السميت. قلنا اللي بغينا نكالكوليو ليماج دونك غادي نديرو دونك سوا كنديرو في الانترفال الا كانوا مسدودين دونك كنديرو ليماج، الا كانت الداله التزايديه سي فونكسيون كرواسونت دونك ما كنشونجوش الترتيب وكنديرو ليماج ديالهم. دونك الا كانت لا فونكسيون ديكرواسونت دونك كنشونجي الترتيب كنخلي لي بور مسدودين. الا كانوا لي بور محلولين كنديرو ليميت، كانت كرواسونت كنخلي الترتيب هو كانت ديكرواسونت كنقلب الترتيب. هادشي اللي كاين في لا فونكسيون. دونك لا بروشين ان شاء الله في لو بروشين فيديو غادي نديرو ان شاء الله نزالون اتاكي لو تيوريم انترميديير لي فالور انترميديير لو تيوريم دي انترميديير. كنتمنى تكونوا استفدتوا، واللي ما فهمش شي حاجه ولا شي حاجه انا غادي ندير لكم التمارين وداكشي غادي نديرهم لك في ان شاء الله في صندوق الوصف. واللي ما تواصلوا معنا ديروا، ما تنساوش ديروا جيم، ديروا لايك، او الى الملتقى، الله يعاونكم.